السلام عليكم أعزائي المشاهدين في كل مكان، أنا بحييكم إن شاء الله تكونوا بألف خير، أمسية طيبة لكم. فاليوم ونحن جايين نسلط الضوء على هذا المهرجان الجميل اللي هو مهرجان أو الاحتفال أو الشو بتاع ماستري أي. حقيقة يعني الكلام بضحك شديد جدا، ونحن من هنا بنشكر جمهور مستري أي بالتوافق الكبير اللي هم يعني بذلوه لمسترياي، خاصة شعب جنوب السودان وجماهيرك الكريم. مسترياي يعني احنا من هنا بنقول لك يعني ما في حاجة غير جمهورك اللي هو بيقف معك، فجمهورك ده ما في أقل منه. فحقيقة بنحييهم لهذا الدعم الكبير. لكن احنا عندي مشكلة هنا بسيط، فالناس ما تمشي تشيلها غلط كمان، تقولوا يعني ليش أو يير أتكلم كلام زي ده. فأنا بشوف يعني في الساحة أو في الصالة في كراسي مخصصة يعني للVIP للناس الكبار، ناس هم لهم الدعم. يا لو إذا هو واحد جه شارك بس بجسمه بدون أي دعم، فده أو بيكون الدعم الكبير. لكن للأسف يا جماعة أنا شايف المحل فاضي، ما في أي زول. أنا ما أعرف ده زمن لسه ولا ده شنو، أنا ما أعرف الحاصل شنو، الناس زي ما سمعوا. وبالرغم يعني مسترياي اتبعت يعني عمل دعوات لناس كبار في الدولة في الحكومة في شنو، يعني عمل دعوات لناس كله. يعني ما في زول ما مسترياي ما عمل له دعوة. يعني أنا ذات أنا بعرف حصل شنو، ليه المكان ده فاضي زي ما أستاذ كماندو قال. إيش الناس دي كلها هنا ما في ورا هناك في ناس، فالناس اللي ورا ديل يا الناس بتاعك يا مسترياي، ويا الصوت بتاعك ويا القوة بتاعك. يعني زي انت ما كنت أمس كنت لقيت كل التذاكر، كنت أنا ما عايز أي تذكرة. أنت لغيت التذاكر بتاعت الشو من سبب يعني زول واحد بس. يعني هو قال كتب تعليق ليك ولا كيف الكلام ده فات لمس قلبك جوا، انت جيت عملت الواجب وقلت يا ريت أن ما أعمل حاجة زي ده تاني، لكن أنا متبرع بنفسي وأعمل هذا البرنامج مجانا لدى جمهوري، لدى شعب جمهورية جنوب السودان. بنحييك بهذا العمل الرائع، العمل البطولي والعمل الوطني، ونحن عايزين حاجة عشان الوطن بتاعنا يمشي لقدام. فحقيقة أنا مندهش جدا جدا أنه ليه الVIP ما قاعدين يجوا في برنامجات زي ده، برنامجات ناجحة زي ده. فيا ريت لو كان هم جو، فحقيقة الكلام بيكون حلو. لكن للأسف أنا شايف المكان ده فاضي، ما في أي زول جه. فده نحن كشعب أو كشباب كمحبين مسترياي بنعرف الفشل جاي من وين. يعني ده حاجة دي جاية من وين، ما جاية مننا نحن كشعب زي ما قاعد يقولوا. آه، في الميديا طبعا ناس كتير قاعد يقولوا والله شعبنا كسلان، شعبنا ما بدعم بعض، لكن نحن قاعدين ندعم بعض. نحن شعب بتاع جنوب السودان بندعم بعض. لكن غايته نحن ما عايزين نكب الزيت ولا عايزين نكشف العكشة. فحقيقة أنا رسالتي من هنا لكل الVIP، انتوا حقيقة خذلتونا. ما ممكن مستر جاي يعمل برنامج وما في زول يجي. أنا شايف قدامنا ما في أي زول، يعني رمزيات كبيرة ما في. ليه ما في ناس ديل؟ المفروض يجوا ويجوا ويدعموا مسترياي، عشان مسترياي قاعد يجيب صوت حلو وقاعد يقول كلام حلو وقاعد يقول كلام محبة، كلام الوحدة بتاع البلد ده بتاع جنوب السودان. لكن انتوا ما دايرين الوحدة. إذا كان الناس دايرين الوحدة كان في ناس كبار وصلوا في المكان ده عشان يدعموا الوحدة ويدعموا الاستقرار والسلام والمحبة لا ده وطن جنوب السودان. لكن لا، ما في زول. الكلام ده ما صح. ففي تحليلي أنا يعني الكلام ده غلط جدا جدا، وده غلط كبير من الVIP. فإذا أنا قلت حاجة غلط بقول لكم معلش، لكن الحقيقة بتغال إنه ما ممكن يعني زول بيحب عشان يجيب الناس كلها سوا ويكون زول بتاع الرمز بتاع الوحدة ده الناس بيعملوا له فولو في أي مكان. مستر ياي زول رمز بتاع الوحدة، رمز بتاع السلام، رمز بتاع محبة ما بيننا نحن كجنوبيين. أه؟ فإذا ما في دعم له هو بيتملص زي ما قالوا أخواننا السودانيين،
واخواننا السودانيين بيقولوا والله فلان اتملص. انت قال الزول بتملص كيف؟ ما بالطريقه دي الزول بعمل موب زي ده تاني ما بيجيكم ذاته ولا بيشتغل بكم، ان انتم ما اشتغلتوا به وما حبيتوه وما اديتوه التقدير اللازم عشان هو يمشي يبذل جهده ويعمل حاجات اكتر من كده. فحقيقه يعني الكلام ده ما صح، الكلام ده غلط جدا جدا. وانا عندي رساله كمان للمنتقدين بتاعين. مستر جاي اليومين هم لافين بصوره بتاع كريدت بتاع اي اي كلبشين لك يا مستر ياي بدون سبب. انا ما اعرف عشان زول بيجيب الوحده والمحبه والسلام للوطن بيسجنوا. الكلام ده وين يا جماعه؟ حصل وين؟ في يات مكان او يات الدوله؟ حصل لنا هنا في جنوب السودان. الزول اللي بيحب الوحده، الزول اللي بيجيب الناس سوا يكلبشوك وودوك السجن زي ما انتوا كلبشتوا مستر ياي. مستر ياي كلبشتوه ساكت بدون سبب. انا ما اعرف مستر ياي يعمل لكم شنو عشان قاعدين، عشان هو قاعد يجيب المحبه ما بين الناس والسلام وزول بتاع وحدة وزول بحب عشان وطنه يكون كبير. لكن انتوا ما دايرين، عشان كده مشيت كلبشتوا ودخلتوا السجن. حقيقة يعني بنقول للأسف شديد جدا جدا لأنه نحن ناس زي ده. يعني نحن لو زول قدم لنا السمح نحن بنقدم له الأسوأ الما كويس عشان هو ما يستمر. لكن أنا بقول لك يا أستاذ مسترياي استمر، والناس الوسيطين اللي واقفين وراك ديل حينتصروا، والحق لازم حينتصر على الباطل. نحن كشباب في جنوب السودان بندعمك دعم كبير لمسترياي. طبعا البرنامج شغال والبرنامج ماشي كويس، بس البي اي في ما في. البي اي في ما جو لانه انا ما اعرف حرقهم شنو، ونكون مشغولين بحاجات تانية. الناس ديل طبعا مشغولين والبرنامج لسه يا دب بادي. ما نقوم نكورك. لكن خذلتونا يا بي اي في. الكلام ده ما قال لكم مجانا يا جماعه، ما في قروش وما دايرين قروش، نحن دايرين دعم مادي منكم بس عشان البلد ده يمشي لقدام، بلد ده يكون فيه وحده وسلام ومحبه مع بيننا كشعب بتاع جنوب السودان. مستر ياي هو رسول او سفير للسلام في جنوب السودان. نحن عايزين مستر ياي يكون سفير السلام والمحبه، سفير للوحده والمحبه ما بيننا كشعب جنوب السودان. حقيقة انتوا كبي اي في لازم تكونوا تدعموا الزول ده. اذا قلنا حاجة غلط يا جماعة، وطبعا كلمة البي اي في طبعا اذا انت خشيت لمست الناس الكبار دي بيشيلوك حاجة تانية. فحقيقة الحقيقة بتتقال انكم خذلتونا، والله خذلة كبيرة جدا جدا. ليه يا جماعة؟ أه؟ ما ممكن بي اي في يكون فاضي ما في زول قاعد قدام هناك. لا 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 لا، ده عقلك، ده كعب غلط انت ارتكبته في جنوب السودان يا ناس بي اي في، ناس الكبار. الكلام ده ما كويس. فحقيقة ان احنا عايزين انكم يعني في برمجيات تانية ناس رسل بتاع السلام او السفراء بتاع السلام ويجوا يعملوا برنامجات زي ده، ادعموهم بمجهوداتكم الفردية. الواحد يجي يقعد بس في كرسي حقه ده يا الدعم اللي احنا عايزينه. ما دارين قروش، مسرياي ما دار قروش، سرياي ما دار اي حاجة. هو عايز بس كيف يجيب الوطن ده يكون وطن واحد موحد في سلام وفي امان ومحبة ما بعنا ما بيننا نحن كشعب بتاع جنوب السودان في ربوع وطننا الحبيب هو جنوب السودان. فحقيقة عموما بنقول لكم شكرا، ونقول لك مسترياي امشي لقدام. معظم الصعوبات اللي بتمر بها، الانتقادات اللي بتمر بها اتجاهلها وامشي لقدام، والوطن معك ونحن كشعب أو كجمهور نحن معك. ومسترجعي نقول لك ربنا يوفقك ويعينك إن شاء الله ويكون معك كل يوم. تحياتنا لكم. كان معكم أخوكم أبيار دين. إذا كنا حاجة غلط فيا ريت أن تسامحونا. فنحن كنا دارين نحلل الوضع اللي كان حصل في هذه الصالة. فالوضع ده ما بطمن، ما ممكن يعني زول سفير بتاع سلام يكون يجي ويعمل برنامج وما في أي بيعي فيه يوصل في المكان أو في الزمن المناسب. حقيقة بنقول لكم شكرا جزيلا لكم. نتلاقى معكم في فيديوهات أخرى، فكونوا في سلام ومحبة ووحدة كما بينكم كالشعب بتاع جمهورية جنوب السودان. تحياتنا لكم.